وش هاد الشمع؟ وش هاد الحطة؟ سامح حب يدير لي surprise، بصح اليوم ماشي l'anniversaire تاعي. زعما Saint-Valentin. بيبيش. Oui بيبيش، oui. جا. بيبيش. Oui بيبيش. وش هاد الحطة؟ وش هاد الشمع؟ كنت على بالي بلي tu es romantique. Très romantique. Très très. عباك ما نقدرش نعبر على الفرحة ديالي، بصح برك حبيت نعرف حاجة. صباح وانا نطلع ونحب نطلع ونحب، ما عرفتش واش من occasion. هادي l'occasion باش تسيي تلقاي l'occasion. Si خمي بعقلك بعقلك بيبيش. انا برك نقول لك عاد 9 تاع الصباح صباح. كي جا ال facteur موراه sec، قلت ولا غندير الدار كاع شمعني وقعدت نستنى فيك. Merci beaucoup. C'est rien بيبيشا. دوك ولا غنوري لك c'est quelle occasion. علاش جيت ندير لك ورقة rose، ما قلت خلي بيضة خير، c'est romantique. خسارة ماشي rose. اقراي هنايا 6 ملايين تريسيتي، 6 مليون تريسيتي. جاتنا 6 ملايين تريسيتي. Clim يا مش la clim، حطي ما تمسيهاش. شحال راكي تقراي؟ 6 ملايين تريسيتي. عندي usine في الدار هنايا، قولي ها عندي كوشة في الدار. شوفي ديري bien في بالك، من اليوم نولو عايشين غير بالشمع، نهار كامل الشمع. راكي تسمعي؟ 6 ملايين تريسيتي. فريجيدان نحيلو la prise خلاص يولي خزانه، نخبي تما تريكوات اللي يجي ندبر راسي. خلاص تلفزيون خلاص كلش. وعلاه تلفزيون؟ اقسم بالله غير النعاس تجيبه باليوغا. خلاص هذيك زعما تشوفي تلفزيون حتى ترقدي، اليوغا حتى ترقدي. هاهم الشمع. 6 ملايين تريسيتي. ها شوفي مليون الماكلة على الكانون. ويا البطاطا البطاطا زرودية طوماطيش، 2 كيلو بطاطا ب10,000. ايا سي كمال، وشنو زلك اليوم؟ الخضرة راهي جديدة ونظيفة، تشوفيها وجهك. واش من خضرة راك تهضر يا اخو؟ بعثوا لي واحد ال facture تاع تريسيتي دوخوني كاع، ما فهمتش انا كيفاش داروا باش طلعوا لي مليون انا. C'est normal تجيك غالية، انت تكونسومي بزاف تريسيتي. Déjà راك مليح كي جاك مليون، كاين اللي جا اكثر منك deux trois fois. Mais هادوك اللي عندهم les usines، وانا ما عنديش usine، انا عندي دار خو. مانيش نسكت، انا نتبعهم jusqu'au bout. وانت شحال جاتك؟ اسكت برك، مليون ونص. Mais نقول لك انا نروح ليهم نقول لهم نحوا ال compteur تاعكم parce que راح نركب les panneaux solaires، الشمس باطل. يا جماعة الناس كاملة راهي تشكي من تريسيتي، ماشي غير نتوما. ايا وشنو زن لكم؟ سمحوا لي بزاف جماعة، اوزن لي الحارة خار خار الدعوة 6 ملايين، 6 كيلو خار. الله يسترك. شوفي انا سوبريميتها، تهدر بزاف تهدر. مالا دوك نسوبريميها. سوبريميها سوبريميها، خلينا منها. ايه بابا بابا، اللي يشوف لي داري ولا تغسيمال هنايا. وش بيك هبلت؟ وش بيه راجلك هبل يحوس يحرق les PC؟ راجلها ما هبلش. اولا هذا le PC تاعي، وثانيا خليتي دارك فارغة وجاية تكونيكتي ب la connexion ديالي. Les factures تاع les usines انا اللي نخلصهم من فضلك. وش هاد التبهدايل؟ وش هاد التبهدايل؟ صاحبتي la première fois تجي عندي. وهذه la dernière fois، سمحي لي حبيبتي، ما على باليش بك بلي راكي مديه واحد psychopathe. psychopathe ونص و25. هاي الباب عليه. هكذا ها، هكذا تبهدلني مع صحاباتي هكذا؟ نبهدلك مع صحاباتك وما نخرجش انا faillite، خلاص بزاف. Ah bon، انا المهبوله اللي ديت واحد psychopathe، انا la vie ولات insupportable معاك. شوف، انا راني رايحة لدارنا، وكي تبطل من التمشحيح تاعك عيط لي يا المشحاح. اولا انا ما نعيطلكش. بلع فمك. انا ما نعيطلكش، واذا عيطتي لي ولقيته طافي عارفين بلي ما نزيدش نشارجي تليفون، c'est bon. هيا بيبيشا، علاش راسك يابس هكذا؟ شوفي، روحي لدارك ونوعدك نبلاصي لك lampe 100 watts و jeu de lumière كاع هاي. وصاحبتك تقدر تجي تكونيكتي الوقت اللي تحبي. ça va؟ عجبتك هكذا؟ لا لا، ما نجيش. نهار تبطل من المشحيح تاعك تما عيط لي يا واحد المشحاح. مانيش حنا حكاية تمشحيح ولا اش كي تخلطي هكذايا. انا نيتي نديرو شوية les économies مليحة ليك ليا وان شاء الله l'avenir تاع ولادنا. شنو ولادنا؟ شبيك هبلت؟ انايا ما يجوش ولادي يلقاو باباهم هكاك مشحاح. شوفي، ارواحي لدارك وانا نوعدك ما نزيد نهضر على حتى حاجة ان شاء الله. اه، هذا وعد ولا غير هدره؟ هيا tout à l'heure صح المدام. راه تليفون. قلت لي unité كليت لي كاع الكريدي. هضر مع مرتي على بالك. اش بيك مزير هكذا؟ يلزم واحد يكون فحشوش شويه، لا je sais pas، الناس مزيره هيا. على بالك كي كنت نعرفك بكري كنت هايل، حنين، كريم، حبك كنت نسوخ بك ما بين الناس، ها ودوك وليت لي مشحاح، وليت obsédé بالحساب، obsédé. بيبيشا ديالي، واش قلنا دوكا؟ قلنا c'est bon، ننساو اللي فات، كما قال احمد وهبي في الاغنية تاعو الله يرحمه، تبعية فات اللي فات واللي فات مات. غادي يجوز هذا ال crocodile. واش وليت لعوايدك؟ هاد ال spot حفظناه، c'est bon، j'en ai marre. انايا دن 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 مع قهوة كروكوديل تقضيع تبهليل وتقضي تسهر طول الليل، طن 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 طن. على بالك لو كان كاش خطره هكا يحبوا يسجلوا spot publicitaire ب la voix ديالك هذه الهايله الحنينه، باك تروحها، parce que والله ما يبيعوا حاجه. صح بيناتنا، لا غير شهيتني في قهوه. شتي بلي ماشي spot اللي شهاك في قهوه، ب la voix ديالي. نجيب لك معايا قهوه؟ انا ما تجيبيليش، ومن قهوة تاعك ديري شوية سكر، راكي تعرفي وغالي شويه. ما انا ماشي على غالي ولا surtout على ال corps تاعك بعيد الشر تسماني لي ولا sait jamais. باب دار علاش هو محلول؟ يبقى خليتو محلول باش on sait jamais يجونا الضياف ولا يجونا الناس، même facteur اللي يحب يدخل direct بلا ما يصوني. تريسيتي. بام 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 بيم بام بيم بام. pâtisserie pour madame parce que madame بزاف حلوه. ميرسي. Alors العروسة ديالي اليوم، قولي لي واش طيبت لي؟ ما طيبت والو، الماكلة تاع الفريجيدار كاع فسدت، انا غير مخلط. بيبيشا، عباك بيتي التخلاص تاعك هو فن يخرج، الله يبارك، انت artiste في الكوزينه. Bon، الخبر شباب c'est que لحقت la facture تاع تريسيتي تاع هاد الشهر، وانا vu que درنا les économies ونشكرك على les économies هادو، واش تقولي لو كنتي اللي تقرايهم؟ قراها انت، انا ما نقراهاش. انا شبيك؟ شهر. ياك شهر كامل وانت قاطع عليا électricité، الضو تعرف الضو نسيت la couleur ديالها كيفاش دايرة. ميشا دوك خبر شباب هذا. بسم الله شو الخطابة. bon خطاب يا ربي ماشي رخيصة بزاف. numéro تي 6 ملايين 6 ملايين. كنتي تشعلي الضو كي نخرج. 6 ملايين وشحال راكي تقاينه؟ شحال؟ 6 ملايين ماشي وقت la sonnette. 6 ملايين 6 ملايين. الضو ما شفتاش. الله كيفاش هذا 6 ملايين هذا؟ بيبيش جابولك الورد. بيبيش وقت الورد هذا واش شكون يجيب لي الورد انا؟ شكون؟ جابو جارنا اللي يسكن en face اللي عنده اتوليي. جارنا اللي عنده اتوليي جابوا لي الورد. باك 6 ملايين اللي انت حتروح لي électricité ليا هذوك الضو تروح لي. Merci pour le geste ton cher voisin d'en face. واش من geste هذاك؟ واش ما درتيلو؟ درت حتى geste، نتايا اللي درت ال geste. ياك انت اللي خلصتو la facture اللي فاتت. ما كنتش على بالي بلي tu es généreux à ce point. La facture اللي فاتت انا خلصتها تاعو. ميرسي يا المشحاح. تما عافاك نقول لك انا حرمت روحي من التلفزيون من les matchs. عافاك واش توحشت؟ واش توحشت؟ نقول لك واش توحشت. توحشت نمس l'interrupteur هكا نمسو. شفت واحد تشاها interrupteur. هادو هما دراهم المشحاح ياكلهم المرتاح. نهار صح. عباك هاد 6 ملايين بيكاتشو يطلق électricité ياك ما تجاش 6 ملايين. 5 sur 4.1 troisième. طلق direct. مشحاح ما نعيطلكش انت اللي تعيطي لي. Par contre شابه صاحبتك مادموزيل داك الزين ارواحي. بصح المفاتح ما جبتهمش. ما طيبت والو، الماكلة كاع فرزت. واللي فات مات. ها شكون مات؟ علاش راكي ديري لي هكذا؟ علاه طفي تلفزيون واليوغا بلا ما نقول لك اليوغا ولا اخرى. خلاص كل يوم اليوغا فوق طابله انا كيما كاش ماكله نديرو اليوغا. C'est bon روح تقدر تمشي صح. او هذاك راسي وجعني. Surtout انا ماشي زعما غالي ولا على la taille تاعك، الليل تاكلي لي السكر تولي لي ما ناكلوهاش. روحي علاش ما رحتيش يا سوسو؟ والله جات مليحة هذه. علاش ما روحي روحي لازم تروحي روحي. Tu pars madame، سمحي لي مدام على قهوة crocodile tu pars. Meubles intérieurs, visitez notre showroom et découvrez une large gamme de bureaux et de chaises adaptés à votre besoin. Meubles intérieurs, route nationale numéro 1, Bir Touta, Khraïsia, Alger, 05 58 48 06 16. Never break like I break mine. حبيبي كي يدير لك l'appel نعيط له حسام، نقول له بشير ماذا بيك الكلاب تروح بالعقل، ويدخل بشير troisième prise 333 333 33 deuxième clap، وما ينطق حسام كي تقول deuxième clap تقول premier clap، ما تخبطليش هذه ودنيا. troisième prise 333 333 60، وما يعاود ينحي حسام. بشير يخبط بالعقل ال deuxième clap، عاود لينا النص.